ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفرت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهيدينا، مرحبا بكم في حلقة جديدة. في هذا الفيديو إخواني سوف أقوم بعمل أنبوكسينج لهذه السماعات الرائعة جدا من نوع Xstar، ذات البيس العالي والمدهش وذات الستيريو القوي جدا. وسوف أقوم أيضا بعمل تيست أمامكم لهذه السماعات لكي ترون ما مدى روعة ونقاء صوتها. أولا وقبل كل شيء مشاهدينا، لا تنسوا الاشتراك بالقناة ووضع آرائكم في خانة التعليقات. وثانيا، إن أعجبتكم هذه السماعات وصوتها لا تنسوا وضع لايك على الفيديو. وثالثا إخواني، إن كنتم تريدون الحصول على هذه السماعات سوف تجدون رابط أسفل الفيديو، ما عليكم سوى الضغط عليه وسوف تذهبون مباشرة إلى صفحة فايسبوك صديقي، ما عليكم سوى التواصل معه حول هذه السماعات والتنسيق معه حول كيفية الحصول عليها. ورابعا إخواني، سوف نقوم بعمل الانبوكسنج الآن، وفي نصف هذه الحلقة سوف أقوم بعمل تيست لهذه السماعات لكي أريكم مدى روعة صوتها القوي جدا. نبدأ على بركة الله مشاهيدينا. كما ترون هذا هو شكل العلبة وهذا هو ديزاين العلبة من الخارج كما ترون. سوف نقوم الآن بفتح العلبة. كما ترون هذه هي العلبة من الداخل، وهذه هي السماعات. سوف نقوم بإخراج السماعات. نضع هذا جانبا، نضع هذا أيضا جانبا. كما ترون مشاهدينا، هذه هي السماعات التي كنت أنتظرها منذ فترة. لا أعرف إن كانت الصورة جيدة أم لا، ولكن على العموم هذا هو هذه هي العلبة. عفوا أصدقائي، هذه هي العلبة الخارجية، وهذه هي العلبة التي توضع فيها السماعات، وهذه هي السماعات بحقيقة. كما ترون سوف أوريكم الديزاين قليلا. لا أعرف إن كانت الصورة واضحة أم لا. كما ترون، واعذروني على الأوتوفوكس السيء بعض الأحيان. كما ترون ذلك هو شكل السماعات، وصراحة لقد أعجبني هذا الشكل، فهو شكل عملي ومودرن كثيرا. إخواني، سوف أقوم بفتح هذا الكيبل الذي يقوم بربط أسلاك السماعات، ثم أعود لكم. لقد عدت لكم مشاهدينا، وكما ترون هذا هو شكل السماعات بعد إزالة هذه القطعة الصغيرة مشاهدينا. كما ترون هذا هو شكل السماعات، إنه شكل جد جيد. هذا كما ترون، هذان هما الأذنان اللذان سوف نستمع بهما، وهذا هو الميكروفون الصغير الذي يحتوي على زر يمكنك التحكم به
أي ما هذا الزر يمكن إيقاف وتشغيل الموسيقى. وهذا إخواني المقبس، عذرا على الأوتوفوكس. هذا هو المقبس، مقبس 3.5 ملم، حجم ستاندر، يعني يقوم ب أو يركب على جميع الهواتف. دعني أريكم الميكروفون بوضوح. هذا هو الميكروفون. والآن أصدقائي كما ترون هذا هو شكل السماعة. الآن سوف أقوم بجلب هاتف لكي أختبر عليه صوت هذه السماعات الرائعة والمدهشة جدا. سوف أعود لكم بعد قليل. ها قد عدت لكم مشاهدينا بعد أن قمت بجلب هاتف أمي سامسونج جالكسي جي 5 برايم، وسوف نقوم بتجربة عليه هذه السماعات الرائعة. سوف أقوم بفتح الهاتف كما ترون. سوف أقوم بإطفاء الضوء لكي تروا جيدا. نقوم بوضع المقبس في هذه الفتحة في الجاك كما ترون، وسوف أقوم بالذهاب لحظة أصدقائي حتى أقوم بتثبيت الهاتف كما ترون. سوف أقوم بالذهاب لأضع موسيقى. لحظة أصدقائي وأعود. ها قد عدت لكم أصدقائي من جديد، وكما ترون هذه هي سماعاتنا اليوم كما ترون، وهذا هو الهاتف إخواني. سوف أضع لكم أغنية لكي تستمعوا إليها على أعلى الصوت، على أعلى صوت كما ترون. سوف أذهب إلى الداونلود وأضع مثلا هذه الأغنية وأقوم بزيادة الصوت. كما ترون الصوت خرافي جدا. سوف أقوم بتقديم الأغنية قليلا. كما ترون سوف أختار أغنية أخرى لكي تسمعون.
سوف أقوم بالذهاب إلى اليوتيوب واختيار أغنية بيس. سوف أختار هذه. كما ترون مشاهدينا السماعات خرافية جدا. يكفي هذا القدر. كما ترون مشاهدينا، إن أعجبتكم هذه السماعات سوف أترك لكم رابط أسفل الفيديو للتواصل مع صديقي وللتنسيق مع حول كيفية الحصول عليها. وإن أعجبتكم السماعات وأعجبكم صوتها لا تنسوا وضع لايك على الفيديو وكتابة آرائكم في التعليقات. وإلى اللقاء في حلقات قادمة وشروحات جديدة. كان معكم محمد خليفة من تونس. إلى اللقاء.